اللهم ومن أرادني بسوء فارد ومن كانني فكيد واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وأخصهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضله وجدني بجوده واعطف علي بمجده واحفظني برحمته واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن إجابتك وأقني حسرتي واغفر لي فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وظننت لهم الإجابة فإليك يا ربي نصبت وجهي وإليك يا ربي مددت يدي فإليك يا ربي نصبت وجهي وإليك يا ربي مددت يدي فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني مناي ولا تقطع من فضلك رجائي واكفني شر الجن والإنس من أعدائي يا سريع الرضا يا سريع اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء يا من اسمه دواء وذكره وطاعته غنى ارحم الرأس مالي الرجاء وسلاحه البكاء يا سابغ النعم يا دافع يا نور المستوحشين في الظلام يا عالما صل على محمد وآل محمد وافعل بما أنت أهله وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا.